والعين لجلك بقت دم ودمع. الشيعة قسمة قسم الموت ما تهم، موقفك بالطف يظل ثابت يا ابن حيدرة. جني وانا الشهد والنية والحي ترى لا عرفوا اهل الدجل اصلك لمن حيدرة جابقة وبس بالحزب طول العمر تحمله. علي هذا العراق بصايتك مولاي، مو دم الحسين اللي روى منه. علي يا ابو المعاجز هادم الاصنام، والشيعة على حبك تدخل الجنة. يكرهون اللي يزور حسين عن الخلايق كلها تتمنى. اكو مثل العراق وفي مثل عباس، من صاحت سكينة الما يريدنه. لفظ والغيظ قال من السما القاع، طروس الكفر للمشرعة عنه. اذا هذا العراق وفيه جيش اجواد، شو يريد يتمنى؟ اذا هذا العراق وفيه هيك اجواد، شو يريد اللي يموت او شنو يتمنى؟ او كل ما نطيح حسين عاد، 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 كل ما نطيح. قسم قسم عباس عينك تضلع، قسم عباس عينك تضلع مهد.